يسعد مساكم بالخير والصحة والسلامة أعزائي المشاهدين. اليوم برنامج عندنا، برنامجنا يقول اثبت عراقيتك، تربح ويانا. ايش تربح؟ ايش تربح؟ تربح ويانا 100,000 دينار، بس 100,000 مو اربعة، لا خمسات. بيا مجال نسألك، تفضل حبيبي. شلونك حبيبي؟ هذا الشيء لابس ابيض، مشتهي حليب برتقال؟ قصدي مشتهي glass حليب. يعني اليوم رح اسالك اسئله. إيه. سؤالنا اليوم يقول، تقدر تجاوب؟ سؤال خطر. يلا عادي، ما في مشكلة. سؤالنا يقول: من الذي اخترع الليفه؟ والله بربك هذا سؤال؟ خانة اسالك اسئله، ادري انت جاي، انا دا استضيفك لو جاي تتعارك على كيفك ويانا خالي، هي اسئلة دا اسالك اياها. قلت راح اسالك سؤال خطير. انت الظاهر شو مكمل؟ شو مخلص؟ جقاير؟ لا، نرجيله. فهمتك، هذا المواطن مكمل نرجيله. لا، حسيلك سؤال الثاني: من الذي اخترع الصابونه؟ شو السؤال قوي. معمل التايت ابو غريب لو معمل التايت مال يوسفيه؟ انت صدق تحكي لا تشاقه؟ يا خانم. في سؤال. يا خانم مقدم برامج، دا اسالك يا اخي، شو اسالك؟ اذا جاي تتعارك انت. لا، شو تعارك؟ لابس لابس ما ادري شو لابس، وزارة الشرطة ما ادري شنو. وزارة التخطيط. اليوم راح اسالك سؤال ثالث، هذا الظاهر جاي يتعارك، ما ادري جاي يسال اسئله. مخرجنا وين لقيته؟ ما تقول لي. السؤال الثالث: من الذي اخترع معمل الشوكليت مال حبانيه؟ ما اعرف اجاوبك. ما جاي يجاوب. مخرجنا، شوف لنا غير واحد، ما جاي يجاوب. تحكي صدق؟ شو ضايج ودا تشمر علي؟ شنو الموضوع؟ مو اسئلتك تافهة اصلا، يعني ما لها اصلا معنى. تعال نسال الولد هنا ابو الشباب. تفضل حبيبي، تفضل. شلونك حبيبي؟ شلونك؟ شلون الصحة؟ سلم علي بعد، صافحني. يلا. جاي صادقك ماني، دوقف. حبيبي. وقف عدل من الكاميرا قدامك. وقف. طيب بالجامع. انت يلا دوقف. حبيبي. لا، حزينك اسئلة. اعزائي المشاهدين، اليوم ويانا معنا هذا الشاب، شوف هذا الشاب، هذا ما اعرف ان انا لا عادي عادي. هاي تسريحه ايه. بالعراق هاي. ايه. اليوم راح اسئلة اسئله. السؤال الاول يقول: من الذي اخترع الطحين؟ شلون سووا الطحين؟ سيد قبل شوي الشاب اللي قبلك جاوبني اسئلة كلش قوية. يمكن من الشعر. من الشعر؟ وهذا سؤال؟ لا يا من الشعر؟ محسن. روح عم، الله يعطيك. حسنة. لا تعطيك، لا وجه هذا يا معود، لا تعطي، عوفا. بنسالك اسئله، نبقى مستمرين باسئلتنا اعزائي المشاهدين. بس من حسك. روح الله وياك عمي، روح. عمي، هاي هم من البرنامج. روح الله وياك، بس عوفا، لا بس. تعطي بابا، لا تعطي. الله يخليك. هذا مت وهذا عراقي. روح الله وياك، دول كذابين ترى، فضحك بالاعلام كذابين. لا حبيبي لا. روح الله وياك. بس بدي احاكيك، هذا عمي هم من كل شيء. ايش عليك؟ يلا تطلع من البرنامج، روح. انت رحت برنامج مالتك. روح اطلع. اه والله مالتك. بس ما برنامج. حبيبي اوفى اوفى، روح، ما تعطي، لا روح الله وياك عمي، روح. والله عمي. روح الله وياك، روح. كذب عليك ترى. روح الله وياك. كذب عليك شو؟ انت ما تعرف تحكي. والله كذب عليك. كذب عليك شنو؟ عمي، يا عمي. شو انت ما تعرف تحكي؟ عرس، يلا امشي ولي، امشي امشي، هسه فضحه بالاعلام، هذول كلهم كذابين. امشي. هسه شيء رجع فقير هسه. روح منا، روح الله يعطيك، روح. نستمر باسئلتنا اعزائي المشاهدين، اليوم حلقتنا مميزة. شو تريد؟ مو استوى طاك. روح الله وياك، روح الله وياك. بكت والله. روح الله وياك. هسه عوف، هسه اعطيك عم بس من حسك. اعزائي المشاهدين، مستمرين باسئلتنا اليوم، وعندنا اليوم اسئلة كلش قوية، واليوم تربحون ويانا. يا اخي تقدم برنامج انا، شلون بيك؟ ما تقول لي شلون بيك يا اخي، كافي. بس بس. هسه عمي هسه من حسك انا حاضر، تدري انا حاضر. روح الله وياك، روح. هسه انت ايش دفعته؟ دفعت انا دفع وياي، عوف وياي. تعبني يا اخي، ملني يا اخي. انت تقدم برنامج حلقة انا لو شنو؟ على من تغلط هاي؟ يا تعال انت رجال، تعال. عمي احسب عليك. اكمش اكمش، بس لا اكمش. بس. لا بس اكمش، بس. بس دعاكيك. اكمش اكمش اكمش. هو ربع دينار. شو يسمى؟ أنت شنو؟ انت شنو يعني؟ هو ربع دينار. قول قول.